السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي ن partager معكم بزاف ديال الحوايج غادي يعاونوكم ان شاء الله في ال préparation ديالكم وغت valider و les modules ديالكم كاملين. نتمنى انكم ت partager و la chaîne مع الاصدقاء ديالكم. الا كان عندكم اي سؤال خلوه لينا في les commentaires او تواصلوا معنا على ال compte انستغرام ديالنا، وما تنساوش تخليو لينا شي j'aime للفيديو، وشكرا لكم بزاف. Donc الحوايج اللي غادي يعاونوكم في ال préparation ديالكم ان شاء الله بدون نقاش. اول حاجة غادي نخلي لكم groupe غتلقاو فيه كاع les fichiers وكاع les PDF اللي غادي تحتاجوا، فيهم les examens، فيهم الملخصات ديال الدروس، واضح؟ وانتم غديروا واحد شوية ديال المجهود وغيجيب الله التيسير. بالنسبة للناس اللي باغيين يخدموا او اللي باغيين ي valider و بلا ما يديروا شي مجهود اللي كبير وباغيين يجيبوا نقاط اللي مزيانه، فراه كنديروا العرض ديال les cours de soutien ال S2 كاملة بثمن رمزي جدا. يكفي فقط انكم تواصلوا معنا على الواتساب باش هكا نقدروا نشرحوا لكم اكثر بخصوص هذا العرض اللي دايرين. مراجعه شاملة لجميع الموديولات من الاول للاخير، الشرح بطريقة سهلة ومبسطه، واثمنه اللي مناسبة وفي المتناول ديال الجميع ورمزيه. تواصلوا معنا على الواتساب، فالمقاعد اللي كاينين راه محدودة.